بحلقتنا الجاية من إفطارنا غير، الوجهة سعودية، ورحلتنا رح تكون إلى مدينة الراحة والطمأنينة، المدينة اللي بتمتد فيها موائد الرحمن الرمضانية طول الشهر الفضيل، المدينة المنورة. إفطارنا غير اليوم 3 بتوقيت بغداد على MBC العراق. رمضان يجمعنا.